هو انا ليه بخاف من الكهرباء؟ هو انا ينفع اشوف الكهرباء؟ هو انا ينفع المس الكهرباء وما اتكهربش؟ طيب هجاوبك على الاسئله دي بس كمل معايا. اولا ايه هي اصلا الكهرباء؟ الكهرباء هي عباره عن حركه للالكترونات خلال جسم معين، والحركه دي لها شكل معين وسرعه معينه. اصغر جسم في الكون كله هو الالكترون، يعني الالكترون ده هو اللي عامل كل الرعب ده. الالكترون ده لما بيعدي من جسم بيسمى التيار الكهربائي، سرعته حوالين نفسه اضعاف سرعه الضوء، وده خليه بعدين هنبقى نحكيه بعدين. احنا دلوقتي في الكهرباء اكتر حاجه بنتعامل معاها. طب ليه نخاف منها؟ لان هي بتؤدي للوفاه. طب هو مين بقى اللي اكتشف الكهرباء دي واكتشفها ازاي؟ الحقيقه ما فيش عالم واحد هو اكتشف الكهرباء، علماء كتير جدا اكتشفوا اجزاء منها لحد ما وصلوا للكهرباء اللي احنا بنشوفها دلوقتي. سنه 1600 ميلاديه العالم ويليام جيلبرت اكتشف ان فرق حجر الكهرمان بيولد قوه مغناطيسيه، ده باللاتينيه كان اسمه الكتراس، عشان كده اتسمت بعد كده الكتريستي اللي هي الكهرباء. العالم اوتو فون جريكيه اكتشف اول ماكينه لتوليد الكهرباء الساكنه. العالم بنجامين فرانكلين واكتشف الشحنات السالبه والشحنات الموجبه. جه بعد كده العالم جالفاني اكتشف حركه رجل الضفدع لما كان بيشرحه وكان الضفدع ميت، فهو بيشرحه وهو بيفرغ الشحنه اكتشف ان الضفدع ده بيحرك رجله. جه بعد كده العالم فولتا اخترع البطاريه اللي احنا بنشوفها في العربيات وفي الموبايلات. جه بعده العالم فاراداي اول عالم يمرر الشحنه الكهربائيه او التيار الكهربي ده في سلك. وبعديه جه العالم توماس اديسون، طبعا بنى على الكلام ده ان هو مرر الشحنه الكهربائيه في سلك ده، واكتشف هو اول عالم اكتشف المصباح الكهربي. والمصباح الكهربي ده فكرته ان الضوء اللي بينتج عن الشحنه دي مش ضوء، هو عباره عن حراره متولده في ملف، لان التيار الكهربي لما بيعدي في ملف بيولد حراره ينتج عنها ضوء. والكلام ده كان سنه 1878. دي ببساطه كده عن العلماء اللي هم اكتشفوا الكهرباء لحد يومنا ده، لحد الثوره الصناعيه لما طوروا الكهرباء واكتشفوها. قامت الثوره الصناعيه على الكهرباء، والكهرباء الحقيقه في وقتنا ده حركه الحياه كلها على الكوكب. احنا ما نقدرش اصلا نعيش من غير الكهرباء يومين ثلاثه، ما نقدرش نعيش. طبعا انت عارف المستشفيات والاجهزه اللي في المستشفيات، في كل الصناعات، الاقمار الصناعيه، في كل شيء هي الكهرباء. ايه رايك بقى ان الكهرباء دي اساسا موجوده فينا جوه جسمنا احنا، وهي سبب الحياه؟ في عقده عصبيه موجوده على الجزين الايمن في القلب، هي دي اللي بتؤدي الى انقباض القلب، وهي دي اللي بتخلي الدم يتدفق، وغير الاشارات الكهربائيه اللي في المخ اللي بيحركها المخ الجهاز العصبي عشان الحركه كلها. لا قدر الله لما انسان كهرب يفقد الحركه، طبعا الكهرباء بتدخل على الجهاز العصبي وعلى العضلات بتعمل ارتخاء، فالانسان ما يقدرش يتحرك تماما. طيب لو انا قابلت انسان متكهرب ايه اللي اعمله؟ نصيحه: اي انسان متكهرب تجري عليه اوعى تمسكه بايدك او تمسكه بجسمك، تجيب اي حاجه عازل خشب او حاجه وتزقه بيها، او تجيب قماشه تلف حواليه وتشده بيها. طب لو ما لقيتش ولابس شوز ضربه برجلك موقعه. طب هو انا ينفع اشوف الكهرباء؟ للاسف الالكترونات حركتها في المسار ده انت ما تقدرش تشوفها، ولكن انت تقدر تشوف حركه الالكترونات لما يحصل عمليه تسخين حراري للماده. الالكترونات دي بتصعد لمستويات وهي راجعه بينتج عنها ضوء، عشان كده انت لما بتسخن اي معدن بتشوف الضوء ده وبيختلف على حسب درجات الحراره، فالضوء اللي ناتج من الحراره ده هو رجوع الالكترونات من مستويات عاليه الى مستويات اقل. طب انا ليه ما بشوفوش في السلك وهو ماشي؟ لان الضوء اللي ناتج ده بس ناتج لما الالكترون يرجع، لكن حركته انت ما تقدرش تشوفها. طب هو انا ينفع المس سلك كهرباء وما تكهربش؟ طب ليه العصفوره اللي واقفه على السلك دي ما بتتكهربش؟ طب هو انا لو وقفت مكانها اتكهرب ولا لا؟ طيب هي واقفه على طرف واحد يبقى التيار مش هيعدي. لو انت وقفت مكانها بس يكون وزنك خفيف بحيث ما تلمس السلك اللي تحتيه مش هتتكهرب. لو لمست طرف واحد وجسمك مش واصل بالارض مش هتتكهرب. بس طبعا الكلام ده لازم نحذر منه. في الاخر احنا مش لازم نخاف من الكهرباء، بس لازم نحذر منها، لان الكهرباء ده شيء خطير جدا. لازم نعمل حسابنا واحنا بنتعامل مع الكهرباء ان احنا نكون معزولين تماما عن الارض. حاولت تتعامل مع الكهرباء لازم يكون تحتيك جسم عازل. ربنا يسترها علينا وعليكم، ونشوفكم في حلقه ثانيه ان شاء الله. ولو عجبك الفيديو اعمل اشتراك، وان شاء الله ممكن نعمل حلقه طويله بالتفصيل عن الكهرباء وعن الالكترونات.